عندما نتحدث أن الحوثي أو السردية التي رويت في فترات سابقة ويحاول أن يسوق لها بعض السذج اليوم بأن المسألة مرتبطة فقط بما يحدث في غزة مثلا في فلسطين، هذا أمر غير صحيح، إطلاقا غير صحيح. لأنه الحوثي بدأ في القرصنة في البحر، أكثر من 18 عملية قرصنة بحرية للحوثي قبل أحداث غزة، وزراعة ألغام بحرية وغيره من الأمور، يعني كثير من الإشكاليات يعني مثبتة ومقيدة. بالإضافة إلى مسألة أخرى ومهمة جدا، هي تهريب الأسلحة الإيرانية إلى الحوثيين.